السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. لقد سمعتم أيها الأحبة إلى برامج الفرع الثاني والثالث بكل شوق ورغبة، وفيما أظنكم أيها الإخوة أنكم حملتم في نفوسكم تجاه تلك البرامج التي قدمت الآن أثرا جميلا. أيها الأحبة، هذا الفرع أهم من ذلك الفرعين. قد ساهم في هذا الفرع طلاب الصف السادس العربي ودورة الحديث الشريف، فأرجو من حضراتكم أن تصغوا آذانكم إلى الخطب ساكتين صامتين. يؤدي فرائض الحكم في هذا الفرع ثلاثة أساتذة بارعين: فضيلة الشيخ وصي الله النيبالي المؤقت يرقم على خطأ النطق، وفضيلة الشيخ محمد جنيد الندبي الكرياسني المؤقت يضع الرقم على التعبير واللهجة، وفضيلة الشيخ محمد رفيق الندبي المجادري المؤقت يرقم على الإتقان والهمة والجرأة. إن كل شيء له صورة وحقيقة، وبينهما فرق كبير رغم الشبه العظيم تميزون بينهما بسهولة في حياتكم، فإننا نحتاج إلى حقيقة الإسلام والإيمان للظفر على الحقائق المبثوثة في العالم. أما صورة الإسلام والإيمان فهي عاجزة عن أن تقهر هذه الحقائق وتنتصر على أي حقيقة. فأخونا إظهار السونجري يلقي ضوءا بسيطا حول الموضوع المهم: إفلاس الصورة لدى الحقيقة. إن الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وضيوفنا المبجلين، أولا أشكر لأساتذتنا الكرام الذين أتاحوا لي هذه الفرصة السعيدة الغالية بهذه المناسبة السارة لأخطب بين أيديكم حول موضوع إفلاس الصورة لدى الحقيقة. أيها الإخوة في الإيمان، إن كل شيء له صورة وحقيقة، وبينهما فرق كبير رغم الشبه العظيم تميزون بينهما بسهولة في حياتكم، وتعاملون الحقيقة بما لا تعاملون به الصورة. وأضرب لذلك مثلا: هذه مثل للثمار المصنوعة من الخزف، تتراءى للناظر كأنها تفاح ورمان وبرتقال وعنب وموز في لونها وشكلها، ولكن أين الصورة من الحقيقة؟ وأين طعم هذه الثمار ورائحتها؟ إنها ليست إلا للزينة أو المثال. أيها الأصدقاء في المدرسة، إننا نحتاج إلى حقيقة الإسلام والإيمان للظفر على الحقائق المبثوثة في العالم. أما صورة الإسلام فهي عاجزة عن أن تقهر هذه الحقائق وتنتصر عليها، وإن كانت حقائق ممسوجة بالباطل، لأن الصورة المجردة لا تنتصر على أي حقيقة. ولذلك نرى اليوم بأعيننا أن صورة الإسلام أصبحت لا تغلب على الحقائق المادية الحقيقة، لأن الصورة ولو كان ظاهرها مقدسا رائعا
ليس لها سلطان وتأثير، وأن صورة إسلامنا وصورة كلمتنا وصلاتنا اليوم لا تقدر أن تتغلب على عاداتنا الحقيرة وتقهر شهواتنا الخسيسة أو تثبتنا على جادة الحق عند البلاء والامتحان. سرح طرفك في تاريخ الإسلام وتجول في فصوله وأوراقه، يظهر لك أن كلمة الإسلام التي كان الصحابة وكان المسلمون في القرون الأولى يتلفظون بها كانت ذات حقيقة ثابتة، وكانت كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. وكلمتنا نحن ألفاظ مجردة ونطق فارغ، ولأجل ذلك ترى عدم تأثيرها في حياة الأمة، ثم إننا مع ذلك نحاول أن نطبق حياة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على حياتنا، ونرجو أن تؤتي هذه الكلمة أكلها كل حين وتحدث ما أحدثت في الماضي، حتى إذا لم يكن ذلك بطبيعة الحال تساءلنا وقلنا: ألسنا مسلمين؟ ألسنا نصلي ونصوم؟ ألا نتلفظ بكلمة الإسلام ونرددها صباح مساء؟ فلماذا هذا الفرق الهائل بين عهدنا وعهد الخلفاء الراشدين؟ ولماذا هذا البون الشاسع بين حظنا وحظهم؟ وأين ثمرات شجرة الإيمان؟ وأين نتائج الصلاة والصيام؟ وأين ما وعد الله من النصر المبين والاستخلاف والتمكين؟ يا أشبال الإسلام، لا تخدعنا أنفسنا، ولنعلم أنهم كانوا أصحاب جد وحقيقة في الدين. لقد كانت كلمتهم حقيقة، وكانت صلاتهم حقيقة، ونحن متجددون عن هذه الحقائق، فرجاء أن تثمرت الصورة ما أثمرت الحقيقة وتغني غناءها إنما هو وهم وخيال وضرب من المحال. إن أكبر انقلاب وقع في تاريخ هذه الأمة هو أن الصورة احتلت مكان الحقيقة واستولت على حياة الأمة، وذلك من عهد بعيد في التاريخ، والذين كانوا يرون الصورة من بعيد يعتقدون أنها الحقيقة، ولذلك يذعرون ويشفقون من قربها. فكانت هذه الصورة الإسلامية كمجدار ينسبه الفلاح في حقله كي لا يحل فيه الطير والوحش، ولا تزال الطيور والوحش تظن أنه إنسان أو حارس فلا تقربه، حتى يتشجع غراب سقي أو حيوان جريء فيجد أنه ليس بشيء. هنالك تدخل الطيور والوحش في هذا الحق وتعيث فيه وتتلف زرعه. وقد وقع للمسلمين نفس الحادث، لقد حرستهم صورة الإسلام مدة طويلة جدا، فلم تجترئ عليهم العالم، ولم يدر بخلد أحد أن يمتحن هذا الشبح المخيف ويتحققه. ولكن حتى متى؟ لما أغار التتار على بغداد افترح المسلمون وظهر إفلاسهم في الروح والقوة المعنوية. من ذلك الحين أصبحت الصورة عاجزة عن أن تحافظ عليهم وتذود عنهم المكروه وتدفع عنهم غارات الأمم، فإن الصورة لا تقوم إلا على الجهل والغرور. فإذا انكشف الغطاء وزاح الستار تبين الصبح لذي عينين. يا أصحاب القلوب المؤمنة، لست قانطا من ظهور حقيقة الإسلام في هذا العصر، ولا نصدق أبدا بأن الزمان قد تغير والمسلمين قد ابتدعوا جدا عن روح الإسلام، فلا أمل في حقيقة الإسلام وغلبتها من جديد. انظروا إلى ورائكم ترون جسر حقيقة الإسلام قائمة منتشرة في فجر التاريخ.
وأن الحقيقة لم تزل تطفو كلما غصبت وتظهر كلما اختفت، وكلما ظهرت حقيقة الإسلام وتجلت في ناحية من نواحي العالم الإسلامي أو عصر من عصور التاريخ الإسلامي غلبت وانتصرت وكذبت تجارب الناس وقياسهم وتقديرهم، وكادت الأحوال والأمور أن تعود إلى ما كانت عليه في الماضي البعيد، وهبت على قلوب الناس نفحات القرن الأول. وأن حقيقة الإسلام في هذا العصر إذا ظهرت وتمثلت في جماعة تستطيع أن تذلل كل عقبة وتهزم كل قوة وتأتي بعجائب وآيات من الإيمان والشجاعة والإيثار يعجز الناس عن تعليلها، كما عجزوا من قبل عن تعليل حوادث الفتح الإسلامي وأخبار القرن الأول. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسن وأجاد خطبك، ومواد الموضوع جيد جدا، بارك الله فيك.